كاينش تعليق على حكم المحكمه، كاين طرق الطعن. تعليق المحكمة خدات القرار ديالها، حنا كنحترموه. ما غتوقعوش bien sûr، واش كون غيتوقع الحكم؟ المحكمة راه الراي السديد. حنا عندنا طرق الطعن ديالنا، استنفذنا الان مرحلة من مراحل التقاضي، غنمشيو لمرحلة اعلى باذن الله. بطبيعة الحال غتشوف التعليل ديال المحكمة الموقره، وحنا نديروا الطرق ديالنا باذن الله، الكمال على الله. المتهمين اكدوا واحد امام الضابط القضائي انه ما تيعرفش مومو، انه ما تيعرف، لا علاقة له بمومو. واحد قال لواحد راه انه تيعرف مومو، يعني العنعنه. وتا في طرق استدلال الشرعي العنعنه راه عندها ضوابط، راه ما كاينش دليل مادي. ولكن شوف دابا الان ما غنبداوش نناقشوا هذه الحيثيات، الحيثيات غتناقشها معنا المحكمة اللي غتعطيها لنا في الحكم ديالها.